السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ان شاء الله، اللي غادي نشوفوا كيفاش غادي ن insérer يو ال data ديالنا في هاد les deux tables. Donc الحاجة الاولى، غادي ن insérer يو واحد deux lignes مثلا ولا واحد deux classes في le tableau ديالنا. Donc غادي نديرو insert into وغادي نسميو مثلا السمية ديال le tableau اللي بغينا ن insérer يو فيه، وغادي نديرو value وغن insérer يو ال data ديالنا. مثلا بحال ال ID classe غادي نسميوه 1، le nom ديال la classe غادي نكتبو مثلا، هنا نقدرو نديرو classe maths مثلا. OK، donc غادي نجيو ن copier يو هاد la ligne هادي، غادي نجيو هنا وغادي نديرو insert into class، عندنا primary key او ال ID ديالو 2، وغادي نسميه هنا classe Arabic، Arab مثلا. OK، donc غادي ن insérer يو هاد les deux lignes. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي ن insérer يو واحد deux étudiants. غنديرو insert into étudiant values. OK، وغادي نعمرو les champs ديالنا. Donc غادي نديرو ال ID étudiant هو 1، غادي نديرو le nom ديالو مثلا عادل، غادي نديرو l'âge ديالو مثلا c'est 30، وغادي نعطيو ال foreign key ديالنا اللي هو ال ID ديال ال classe اللي كيقرا فيه. Donc غادي نديرو هنا 1 مثلا. غادي نجيو غادي ن insérer يو واحد le champ واحد اخر، غادي نديرو ال ID 2، وغادي نديرو هنايا السمية احمد، غنعطيوه l'âge ديالو 25، ال classe فاش كيقرا في العربي كنديرو 2. Donc هادشي اللي كاين. غادي ن créer يو دابا هاد les deux، غن insérer يو هاد les deux lignes. Donc ها هما ت insérer او مزيان. Donc هادشي اللي كاين في la vidéo. شفنا كيفاش ن insérer يو ال data في des tableaux créer ناهم، وكيفاش ن lier يو deux tableaux ب foreign key. Donc نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي نشوفوا كيفاش نقلبوا على هاد ال data وكيفاش ن afficher يوها وكيفاش ما ن afficher يوش les attributs و les champs اللي كيكونوا répétitifs. Donc هادشي اللي كاين في la vidéo. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.